انسوا كل الأغطية اللي جبتها للمفارش التخت وتعوا تفرجولي على هذا الغطا اللي كتير حلو وملمسه ناعم وكمان بدفي. صراحة يا بنات على الواقع بجنن، ولا أحلى من هيك. بصراحة أنا انصدمت، كتير حلو وملمسه كتير ناعم. كمان في منه مقاسات وفي منه ألوان، انتو اللون اللي بدكن إياه. صراحة قطعة كتير حلوة ومرتبة وتقيلة كمان. بنصح الصبايا اللي هلا عم يجهزوا وكمان الصبايا اللي متجوزين جديد. وطبعا شحن ما بيطول غير يوم يومين، وأكيد إذا ما عجبك القطعة فيكي ترجعيها. أنا طبقت كمان على هذا المسبل، بصراحة كتير حلو وقطعة كتير حلوة ومرتبة، بنصحكن فيها من مليون لمليون. كتير حلوة وكتير مرتبة، بصراحة أنا كتير عجبني. ورح أحط لكم رابط فوق اسمي، اطلبوها بدون أي تردد وقبل ما تخلص كل الكمية.